باكستان. نحن من غزة نتمنى الإفراج عن الأخ سعيد رضوي من باكستان. نشكر الأخت خولة وجميع قيادة الحزب، ونتمنى الإفراج العاجل عن الأخ سعيد رضوي من سجون الباكستان بالسلامة التامة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من غزة نشكر الأخت خولة، جميع أفراد عناصرها وحزبها حزب لبيك. نتمنى الإفراج عن الأخ سعيد حسين رضوي من السجون يا رب. نتمنى له الإفراج العاجل يا رب. من غزة نشكره ونشكركم على المساعدة. الحمد لله اشترينا كل مستلزماتنا. نتمنى لكم التقدم والتوفيق والإفراج عن الأخ حسين سعيد رضوي يا رب يا رب يا رب. بجاه ربنا يطلع من السجون يا رب. السلام إن شاء الله.